راجل يطاوع مرة يبقى مرة في البيت. لو قال بره كلام بيتكسروا في البيت، مع انه طرطور وملوش لزوم في البيت. حلق وحوش وامسك الطرطور على ماجي. اللي المرة معلماها كالفلك على الموجة، اللي مراته معلماها على الفلك على الماجي. لما دخلت الفرح لقيت كل الموجودين خوالات. قصهم اهل العروسه وقصهم اهل العريس خوالات، حتى المعازيم والناس الطيبين خوالات، والناس اللي واقفين في البلكونات بيسجلوا بالتسجيل برضو يا ناس خوالات. ما لقيتش حد اشتمه، قلت خش على الفرقه برضو كلهم خوالات. عرفة يا ابن الخول، يا عرفة يا ابن الخول. يا عرفة يا ابن الخول، سلمني على أمك. بس خلاص، هات لنا الشوط كده.